السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانين. اليوم ان شاء الله غادي نشرحوا دوك لي كود موتور ديال الجولف 4. كاين اللي عنده الجولف 4 ولكن لي كود موتور ما عرفهمش. المهم انا اليوم ان شاء الله غنحاول نشرح داكشي اللي عارف. عندنا موتور غنبداو ب 90. عندنا كود موتور ديال 90. كاينه ا جي ار وكاين ال اش. هاد جي ار فيه لا جيومتري فيكس، وهذا فيه لا جيومتري فاريابل. هذا بالنسبه للموتور 90 سانكيام فيتاس. هذا فيه لا جيومتري فيكس، كتكون عنده ديك الالكتروفان كتكون مربع في الكحل، والاخر كيكون عنده بحال الموتور 110. وعندنا كود موتور اس في ا اش اف. هادو 110 سانكيام فيتاس. المهم بالنسبه لهاد الموتور ديال موتور 110، باش كنعرفوه بالمقارنه مع الموتور 90. هاد الموتور 90 من جهه لي شابمون كاين عنده 4 الكوجونات. 4. انا غادي نبارطاجي معكم التصويره ملي كتركب الشاكمه. وبالنسبه للموتور 110 فيه 3 البولونات ملي كتركب. عاد زيد عاوتاني فيه بزاف ديال الحوايج. كاين عاوتاني الفريجيرا حتى هي كتكون مختلفه. هنا الاخوان فين داير هذاك الخط بالخضر، تما ملي كيكونوا 3 الكوجونات راه 110، 4 البولونات 90. عاد عاوتاني كاين اختلاف في الريفيرونس ديال 90. كيقدر يكون داك لا جيومتري فاريابل ديال 90 وراكب فيها سميتو التيربو ديال 110. المهم كنشوفو هنا من الريفيرونس ديال التيربو اشنو عندنا فيه. بحال مثلا كاين اللي عنده طوموبيل 90 وبغى يرجعها ل 110، راه كيدير لي موديفيكاسيون في الكالكيلاتور لي زانجيكتور باش كيرجعها ل 110 في التيربو. وعندنا عاوتاني كود موتور ا اكس ار ا تي دي. هادو 100 سانكيام فيتاس. كيفاش كنفرقوا ما بين هاد جوج الماطر؟ الا اكس ار عندها لي جير الكتريك وفيها الفريجيرا اللي كتبرد لينا دوك لي غاز اللي خارجين من لي شابمون غادي يدخلوا يتروسيكلاو في الموتور، كيبرد لينا دوك لي غاز اللي غيدخلوا للموتور. وهذا فيه لي جير عاديه بحال اللي كاينه في 110 وداكشي. وعندنا كود موتور ا جي ام ا اي ايغريك. هادو 115 سيزيام فيتاس. هذا هو اللي كنلقاو ديما موجود، هذا قليل. وعندنا كود موتور ا اس زد 130 سيزيام فيتاس. بالنسبه ل 150 كتكون فيها الانتركولير كبيره غاديه من فوق الانترناتور وغادي يجي الباتري، وكتكون تي دي اي بالحمر هنا باش كنعرفوا 150 سيزيام فيتاس. كاين عاوتاني ا ار ال. هذا
150 6e فيتيس. حتى هو عنده ليجير سيركليبس وعنده حتى هو الفريجيرا. بالنسبه للاخوه اللي بغى يعرف الكود موتور ديالو، هاد التيكيتا راه كاينه في الكوفر اللور حدا البنو سوكور، راه فيها كود موتور وفيها الكود ديال الصباغه. وكاين عاوتاني فوق ديك الكاج ديال لاشين كاينه تما كود موتور، بحال هاد التصويره اللي غنبارطاجي معكم دابا. هادي دابا الا اكس ار كود موتور. اللي ما لقاش فيها التيكيتا عنده كطير ليه شي حاجه، غادي يشوف ديك الطلاقيه ديال ما بين لابواط و الجروب موتور، راه غيلقى سميتو، غيلقى الكود موتور عنده تمايا في هاد التصويره الا بانت لكم مزيان. في هاد الحاله الا ما لقيتش كود موتور عندك، غادي تدخل لهاد السيت اللي غنبارطاجي معكم دابا، وغدير نيميرو د ساشي ديال الطوموبيل، وغادي يطلع لك كود